صباح الخير عليكم. كي العادة اليوم عندنا arrivage جديدة. واش عندنا اليوم؟ بسم الله. اليوم عندنا l'audemer، سلعة حية ربي يبارك، وعندنا la dorade، dorade خشينة، ومنا عندنا ال thon، حوت حي ربي يبارك. طونة هاي الهضرة. ومنا عندنا espadon، حوت حي ربي يبارك، espadon. نجيب له الحوت هنايا، السردينة فريشك زهرة. لاطشة، لاطشة الفريشكا. تعمل هذه اللاطشة؟ لاطشة تاع العاصمة. العاصمة. وعندنا الصوران 35. خلي هذا رزق خالي 35. 35. ده المرسي. 35 هذيك عمي. عندنا la crevette. يمين الكروفات شحال؟ 130. 130 crevette. crevette blanche. عندنا ال poulpe، ال poulpe شحال؟ ال poulpe ديال 85. 85,000. أو تاع ال rose هذا. بعت ال rose. ال poulpe. أوه زيد واش عندنا هنا خويا؟ pageot هذا. pageot 120. عندنا ال pageot 120. حوت حي ربي يبارك. طابونيت. عندنا 65. لا 35. روجي. روجي. وين راه عمي؟ منا 35 65 منا لاتشي دار. زيد واش كان؟ 70 70 70. حي ربي يبارك. دير له كي كيما يدير له الفيديو. ايوا شاشة. هاي وين عمي؟ طو 75. شحال راح 70. دخل ده. اهلا وسهلا.